السلام عليكم البنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان. اليوم جبت لكم واحد الطريقه ديال واحد الكيكه اللي سهله بزاف وبمقادير بساطين وكتجي خفيفه وهشيشه. المكونات عندنا بسكوي، اي بسكوي اختاريتي، اي بسكوي بغيتي، ديال البسكوي كوك ولا هاد البسكوي اللي كندير انا. المهم اي بسكوي عندك في الدار كدار بها هاد الكيكه هادي وكتجي هشيشه ومزيونه. المهم بسكوي 170 غرام يكون، تكون فيه 170 غرام. عندنا 3 ديال البيضات، نص كاس ديال الزيت ديال العنبه يعني ما يكونش عامر بزاف، فايت شويه، نص ديال الكاس ديال العنبه، كاس ديال سنيده، كاس ديال الحليب. انا تعمدت ندير هاد الكويس هذا كبابر باش تجي شويه خفيفه، ومعلقه كبيبره ديال الكاكاو، وجوج خمارات. هادشي كله اللي فيه زوين وسهل، هو ان كلشي كيدار في مولينيكس. يعني انا غادي نخوي كلشي وغادي نطحنو. المهم انا غادي ندير البيض والسنيده وهذا وغنكمل معكم. انا درت هنايا سنيده، درت سنيده والبيض، غادي نطحنو مزيان. غادي نزيد عليه الزيت والحليب، يعني غنكمل بالسوائل باش تكون الكونتيتي ديال السوائل كثيره اللي غادي يصلح يدار فيها هاد البسكوي. انا حاولت هاد البسكوي نهرسو شويه يعني باش يكون ساهل، بغيتو تخليوه كامل خليوه، بغيتو تزيدو تهرسوه اكثر من هكا يعني كيبقى الاختيار ديالكم. انا مهم غنطحن البيض والسنيده مزيان باش ما يبرزطكمش الصوت ديال مولينيكس. انا غادي نوقف الفيديو. من بعد ما طحنت السائل ديالي كامل هكا، زدت الزيت وزدت الحليب. دابا غادي نبقى نزيد البسكوي، شويه بشويه، منها كيفزت ومنها دغيا غادي يهبط. سمحوا لي انا كنصور بالبورطابل ديالي قابطه بيدي، كيكون التصوير شويه صعيب، وكنصور عند ماما يعني هذه اول مره كنصور عندها، كيكون التصوير شويه صعيب، الماتيريال ما عنديش. داكشي علاش يجيكم كلشي مبدل، تجيكم لا كويزين مبدله وتحرك بزاف. منين غادي ندير البسكوي كامل غادي نطحن مزيان، وغادي نزيد ديك المعلقه الكبيبره ديال الكاكاو وجوج خمارات في التالي. من بعد كيولي الخليط على هذا الشكل، كيجي بحال الشكل ديال الكراميل، ما كيكونش خفيف وما كيكونش ثقيل، ما كيجيش دقيق بحال الكيكه ديال الطحين. دابا غادي نزيد معلقه ديال الكاكاو وغنطحن شويه ونزيد الخمارات. من بعد ما درت الخمارات، انا تحبني كنصور البورطابل كان عندي واقف، درت جوج ديال الخمارات يعني طحنت مزيان تخرجوا هاد الفقاعات هادو. كاين اللي منين كيوصل الخمارات كيبغي يكبو في شي بانيو ولا شي حاجه ويدير الخمارات بوحديتهم ويبقى كيطرب غير بيديه. انا فضلت ندير كلشي في مولينيكس لان انا بهاد الطريقه كطلع لي مزيانه. دابا غادي نديرها في المول ونكمل معكم الطريقه. من بعد جبت هاد المول، هاد المول تقيقل، كيطلع كيكه زوينه، كيصلح بالنسبه للكغاطا والكيكه. انا كيعجبني هاد المول هذا كيطلع كيكه مزيونه. درت له ورق الفرن، درت له غير في التحت لان هنايا في الجناب يمكن لك تضرب بالموس ولا بشي حاجه باش تحيد دغيا. مي من التحت شويه كتكون لاصقه كدير داك الزيت والطحين. انا ما كنفضلش ندير الزيت والطحين بزاف لتحت يعني في المول. درت ورق الفرن، غادي نكب الخليط ديالي على هذا الشكل. انا قلت لكم كنصور بيدي، شويه التصوير كيكون صعيب. انا نجيب شي حاجه باش نكمل ونوريكم الشكل النهائي والتزيين اللي غادي نختار له. من بعد ما كبيت الخليط ديالي كامل كيجي على هذه الطريقه وقديته، غادي ندخلو الفران على درجه الحراره 150 ولا 180 على حسب الفران. الا كان الفران كيسخن دغيا 150، الا كان تقيقل شويه في السخونيه ديالو 180. من بعد ما طابت الكيكه جات على هذا الشكل هذا،
درت فيها الموس باش نشوف طياب واش داخل لداخل، واش ما بقاتش يعني من الداخل مدقصه. دابا غادي نسقيها وشدت ليها السقوه ديالها. وبالنسبه للزين انا اختاريت باش ندير لها دانيت، يعني هذا غني، المهم اللي بغى يدير دانيت والشوكولا، شويه ديال الشوكولا شويه حكيتو. ومنين غادي ندير من بعد ما غادي نسقيها وغادي ندير ليها دانيت، غادي نوريكم الشكل التالي ديالها كيفاش كيكون، وحتى من الداخل كيفاش كيجي المنظر ديالها. بما انني انا قابطه بيدي غيجيني صعيب باش ندهن دانون وندير الشوكولا، انا غادي نسالي ونوريكم الشكل التالي ديالها كيفاش كيكون. وكيجي هذا هو الشكل النهائي ديال هاد الكيكه هذه من بعد ما درت ليها دانيت وزوقتها بالشوكولا ودرت لها هاد ليبول هادو ديال الشوكولا. كتقطع دي مورسو وتقدم في طبيسيل بيان سور. كما غاديش تقدم في هاد المول ديال الكراتان، تعمدت نديرها انا في هاد المول هذا باش تجيني الكيكه شويه عاليه. انا غادي نقطع مورسو غنوريكم الشكل ديالها كيفاش كيجي داير من الداخل. كيكون هذا هو الشكل النهائي ديالها في التقطيع. انا حاولت كيفاش ندير باش نوريها لكم الداخل، من حيت الكوزينه ضاويه بزاف كان صعيب، حتى التصوير كان فيها صعيب بزاف، ولكن غادي نحاول كيفاش نوريكم من الداخل كيفاش كتجي في الشكل ديالها، كتجي هكذا. المهم انا حاولت باش نوري شكل الداخل ديالها كيفاش كيكون. تصوير بالبورطابل كتعرفوا كيفاش كيكون شويه صعيب. المهم جات عاليه ومن الداخل كتجي محفره. هنا ها هو المورسو اللي كنت قطعت، اللي تقد تبان كيفاش كيجي الشكل ديالها، وهي كتجي في الشكل هكذا اللي كيجي لوغو زوين والمنظر. وبعدا منين يكون عندك شي حدايجه على غفله ما غاديش تحشمك، لان ما كتكونش بالطحين ولا باش غادي تدقس من الداخل، كتكون هي بسكوي كتنفخ امبوسيبل تهبط. يعني الا كان يجي عندك شدف ولا خايفه تحرجي ولا لا شي وحده مبتدئه جايين عندها صحاباتها وباغيه تصوبها، الا صوبات هاد الكيكه هادي ما غاديش تحشمها. تجي من الداخل على هاد الشكل. هذا هو الشكل النهائي ديال الكيكه ديال هذا النهار. غتسمحوا لي بزاف التصوير كان بالبورطابل كان كيتزعزع، والاضاءه كانت مجهده بزاف اللي كان صعيب باش نصور. كنتمنى باش تعجبكم هاد الطريقه هذه اللي درت الكيكه، اللي مبسطه وكتكون ناجحه 100%. كنتمنى باش تنال الاعجاب ديالكم. وبالنسبه للناس اللي غادي يجربوها بالصحه والراحه، واللي ما غاديش يجربها بالصحه والراحه، الكيكه ديالي انا كنشاركها مع كل شيء. حتى هنا كيتسالى الفيديو ديالي، وبصحه والراحه.